تخيل إنك تشتري شقة، والشقة اللي تشتريها تكون محروسة من الجن ومن ساحر سفلي. وهو ده اللي هتعرفوه في جزء النهاردة. هنكمل الجزء التاني من قصتنا اللي بعنوان الجن الحارس للركس والسحر. بنرحب بكم من تاني في قناتنا المتواضعة عالم غريب. النهاردة معانا تكملة قصتنا المرعبة، وهي عن الجن والأشباح، واقعية على لسان صاحبها الحقيقي. موضوع اليوم موضوع مشوق ورائع ومثير جدا، حيث نقدم لكم الجزء الثاني من قصتنا الحقيقية التي تتكلم عن الجن الحارس للركس والسحر. فلذلك ننبه عليكم دائما، إذا كنتم أقل من 18 سنة أو قلبك ضعيف ما تكملش الفيديو. هذا تحذير منا لكم، لأنها قصة حقيقية وده الجزء الثاني بتاعها. وأتمنى لكم مشاهدة ممتعة، وشكرا لكم. عالم غريب. برحب بكم من تاني في قناة المتواضعة عالم غريب. دلوقتي نبدأ نكمل الجزء التاني من قصة الجن الحارس للركس. فلما فتحت عيني لمحت أختي معدية في الصالة، وكانت رايحة في اتجاه المطبخ. فندهت عليها عشان تجيب لي مية، وكان ردها عليا بكل هدوء: حاضر حاضر هجيبلك. استنيت شوية حوالي 5 دقايق، بس أختي ما عبرتنيش ولا جابت لي أشرب. قمت من على السرير وانا مدروخ عشان اجيب ميه، بس لما وصلت للمطبخ ما لقيتهاش فيه، ولما رحت للحمام برضو ما لقيتهاش. وهنا بقى كانت المصيبه، لاني لما رجعت بصيت عليها في الاوضه لقيتها نايمه. ندهت عليها وصحتها فصحي، ولما سالتها عن انها طنشتني وما جابتليش ميه عشان اشرب، حلفت لي انها نايمه من بدري وما قامتش من نومها خالص من ساعة ما انتهينا من حوار البورس ده. وانا اقنعتهم انه مجرد تهيؤات. بعد كلامها ده سكت وسبتها تكمل نوم، وخرجت من الأوضة وانا مذهول ومش فاهم اي حاجة من اللي بتحصل. لكن المرة دي بقى حسيت ان في حاجة كبيرة بتحصل، حاجة اكبر من وجود بورس في البيت. بضربة بسيطة ممكن يموت. الموضوع اصبح مرعب بشكل محدش يقدر يستوعبه. ده اتقلب لتهيؤات وخيالات. دخلت اوضتي وانا بتلفت حواليا زي المجانين، ويا دوب بقعد على السرير فجأة سمعت صوت اختي وهي بتصرخ. جريت بسرعة على اوضتها عشان الاقيها قاعدة وعمالة تعيط، وامي جنبها كانت بتعيط بخوف وبرهبة، وجسمها كله عمال يترعش. نظراتها كانت زايغة في كل مكان حوالينا، وهي بتقولي بعياط: انا خايفة قوي، انا مش عارفة ايه اللي انا شفته ده. حاولنا نهديها، وبعد نص ساعة كانت بقت في حالة أفضل، وبدأت تحكي لنا بقى بالتفصيل عن اللي شافته. لما قالت: بعد ما انت خرجت ورحت على أوضتك أنا لفيت نفسي عشان أعمل وضعية نوم، ووشي بقى للصالة، وساعتها حسيت إن جسمي كله اتخشب وكأني متكتفة، ومع تكتيفة جسمي شفت حاجة سودة كبيرة، أو هي مش حاجة، هي جسم مليان شعر، جسم زي البرص، بس له ايدين ورجلين الانسان، راسه زي البرص
وملامحه تشبه الإنسان لكنها متشوهة زي المحروقين. ولما شفته وحاولت أصرخ ما قدرتش، وكل ما كنت أحاول أتحرك كنت بلاقيه بيقرب مني لحد ما دخل الأوضة. وساعتها لقيت جسمي فك وصوت صرختي خرج وانتوا سمعتوني. ماما صحيت وانت جيت من اوضتك تجري. كل ده حصل في ثواني معدودة. انا حاسه بيه في الاوضه دلوقتي، حاسه ان في حاجه معانا في الاوضه مش طبيعيه. كان كلام اختي غامض ومريب، ده غير نظراتها اللي مش مستقره في مكان محدد. نظراتها اللي كانت بالنسبه لي مقلقه لابعد حد ممكن الانسان يتخيله، ده غير طبعا خوفها اللي ما كانتش قادره تسيطر عليه واتنقل لامي. وعشان كده وبسبب كل ده بقيت من جوايا عايز اعمل اي حاجه مهما كانت عشان الاقي تفسير لكل الاحداث الغريبه اللي بتحصل لنا دي. لكن في نفس الوقت برضو انا ما كنتش عارف ممكن اعمل ايه، لاني مش فاهم حاجه اصلا. انا مش عارف انا بواجه ايه ولا هواجهه ازاي. حاولت اطمنهم بكلمات مصطنعه زي ان الامور هتكون بخير وان انا جنبهم ومش هسيبهم. وبعد ما خلصت كلامي الخايب ده قمت فتحت التلفزيون على قناة القرآن وقمت دخلت أوضتي وبدأت أبص على جميع الحيطان وأنا بقول بنبرة غضب وبصوت مسموع: أنت مين؟ وعايز إيه؟ إيه الهدف من كل اللي أنت بتعمله فينا ده؟ لكني لما قلت كده ما كانش فيه أي إجابة تذكر. كل حاجة في الأوضة كانت في حالة سكون تام. حسيت للحظة إني مجنون وإني لازم أسكت وأبطل كلام. ما هو مستحيل في شخص عاقل يفضل يكلم الجماد واللا شيء ويستنى رده أو إجابة. مسكت تليفوني وشغلت القرآن وحاولت أسمع كويس وأنصت لكلام ربنا عشان أهدى وأطمن. وبعد مرور حوالي 5 دقايق أو أكتر لقيت التليفون سكت. والغريب بقى إني لما بصيت عليه لقيته فصل شحن، مع إني وأنا بشغل القرآن كنت شايفه إن البطارية 80%. طب إزاي؟ حاولت أفتح التليفون لكنه ما فتحش. حطيته في الشاحن وحاولت أفتحه تاني بس برضه ما فتحش. مع محاولاتي لفتحه أكتر من مرة سمعت صوت خطوات أو صوت حد ماشي في الصالة. وقف صوت الخطوات ده عند باب أوضتي من بره. سكت الصوت وأنا جسمي اتسمر في مكانه. كنت قاعد على طرف السرير وباصص لباب أوضتي الموارد، لأن بعد ما صوت الرجلين وقف جه بعده صوت الباب وهو بيزين وبيتفتح بالراحة جدا. جسمي اترعش وشعري كله وقف. فضلت استعيذ بالله من الشيطان وانا عينيا مبرقة وبجمع الحروف بالعافية. كان لساني عاجز عن الكلام كأني لسه بتعلم النطق. الباب كان لسه بيتفتح وانا لا قادر ولا عارف اتحرك من مكاني لحد ما الباب اتفتح على الاخر فجأة. ما كانش فيه حد واقف في الصالة او حتى قريب من الباب. فبصوت بيتراش من الخوف ندهت على امي واختي وسألتهم: انتوا نمتوا ولا لسه صاحيين؟ جاوبوني وقالوا لي انهم لسه صاحيين. بعدها قمت بخطوات بطيئة وخرجت من الأوضة وانا عينيا حيرانة بكل أركان البيت ومش ثابتة على مكان محدد لحد ما لمحت جسم اسود عدى من المطبخ ودخل الحمام بسرعة واختفى جواه. ما حسيتش بنفسي غير وانا بجري وبدخل الأوضة عند أمي وأختي وبقول لهم بخوف وبصوت عالي زي المجانين: لا، الموضوع ده ما يتسكتش عليه، أنا لازم أشوف شيء أو حد يقرأ قرآن في الشقة. وكان من الطبيعي لما أقول لهم كده إنهم يسألوني عن سبب كلامي المفاجئ ده. فبدأت أحكي لهم عن اللي شفته كله، من أول ما البرص اللي ظهر وهم مش موجودين ولحد اللحظة اللي شفت فيها الشيء الأسود في المطبخ. ومع نهاية كلامي الخوف امتلكهم ووافقوا على موضوع الشيخ ده بدون أي تردد. واتفقنا يومها إننا نعدي الليلة دي بأي طريقة، والصبح بإذن الله نبقى ناخد خطوة في معرفة أي تفسير منطقي لكل الرعب اللي احنا بقينا عايشين فيه ده. بعدها بشوية الفجر أذن وبدأت قلوبنا تطمن. دخلت اتوضيت ورجعت أوضتي عشان أصلي. وهنا بقى اتفاجئت لما لقيت التليفون مفتوح على القرآن لوحده. بس المفاجئ أكتر
إن الصوت كان واطي جدا بالرغم من إنه كان شغال، إلا إني كنت حاسس بحاجة غريبة حواليا، وحاولت أطمن نفسي وسبت القرآن زي ما هو شغال بصوت واطي، وفرشت المصلية وأقمت الصلاة. ولما وقفت في وضع الاستعداد للصلاة وكنت لسه برفع إيدي عشان أكبر، فجأة لقيت حيطان الأوضة كلها مليانة براس، كلهم كان لونهم أسود وبأحجام كبيرة ومريبة. صرخت وجريت على بره لحد ما بعدت شوية عن الأوضة، والتفت تلقائيا بصيت على الأوضة تاني. والمصيبة السوداء بقى إني لما بصيت تاني لقيتها فاضية، ما كانش فيها أي أثر، لا أي بورصة على أي حيطة. في الوقت ده كنت حاسس إني في عالم تاني، وكأني منعزل عن العالم الحقيقي اللي إحنا بنعيشه، لحد ما قطع سرحاني صوت أمي وهي بتقولي بخوف: أنت واقف كده ليه؟ مالك يا ابني؟ بس في الحقيقة أنا ما كانش عندي أي رد أقوله لها. أنا مشيت ورجعت على أوضتي، أخدت المصلية وصليت في الصالة، وأنا عندي إحساس إن في حد معايا وملازمني، ومعاها كنت حاسس برضو إن في حاجة بتمنعني إني أصلي أو إني حتى أشغل القرآن. لكني قاومت كل ده وصليت. وبعد ما صليت وأنا للأسف مش بكامل تركيزي، قعدت على كرسي الصالون وفضلت أكلم في نفسي بصوت وأقول: اللي بيحصل لي ده ناتج عن حاجة مش طبيعية، أكيد الموضوع ده له علاقة بالسحر والجن. ما هو مش طبيعي برضو إن أنا وأختي نشوف برص شكله غريب بالمنظر ده، ومش طبيعي برضو إن أنا أشوف كمية الإبراز دي على حيطان أوضتي فجأة ويختفوا فجأة برضو. لا الموضوع مش موضوع إبراز، لا. فضلت أفكر كتير في النقطة دي وأنا بحاول أحلل كل المواقف اللي سبقت أول ظهور للبرص، يمكن ألاقي تفسير لظهوره، لحد ما من كتر التفكير غلبني النوم وما حسيتش بنفسي غير وأشعة الشمس داخلة من البلكونة اللي أنا نسيتها مفتوحة وضربت في عيني. فصحيت، قمت من مكاني ودخلت أوضتي وبصيت في ساعة موبايلي اللي لقيتها 10 الصبح. دخلت خدت دش ولبست هدوء وصحيت أمي وأختي عشان أقول لهم إني نازل. بس وأنا بصحي أختي لقيتها لسه خايفة وجسمها بيترعش في عز الصيف. لفت جسمها وبصت لي بخوف وقالت لي: أنا ما نمتش، أنا كنت عاملة نفسي نايمة، أو بمعنى أوضح كنت مجبرة على عدم الحركة ومغمضة عيني من الخوف. أنا كل ما كنت أفتح عيني كنت بلاقي الشيء البشع اللي حكيت لك عنه ده واقف في ركن الصالة وبيحذرني وبيهددني إني ما اتحركش ولا أصرخ. أنت عارف حتى لما ماما كانت تتكلم معاك بعد الفجر كنت شايفاه واقف جنبك، بس أنت ما كنتش شايفه، كان واقف وما بيتحركش. ده كان باصص لك وعينيه حمرا زي الدم، بس شفايفه كانت بتتحرك وكأنه بيقول كلام أو بيتمتم بتعويذة. أنا ما كنتش فاهمة هو بيقول إيه. أنا خايفة قوي يا ياسين، خايفة علينا كلنا. مسحت دموعها وبوست راسها وطمنتها. بعد كده قمت من جنبها وأنا بقول لها هي وأمي اللي كانت صحيت بالفعل: أنا هنزل وهروح لأبو واحد صاحبي بيعالج بالقرآن، الراجل ده راجل بتاع ربنا وتقي، أنا هروح له واحكي له كل حاجة وإن شاء الله يبقى عنده الحل. سبتهم ونزلت وغبت حوالي 5 ساعات ورجعت معايا الحاج عاطف سند والد أحمد صاحبي. دخلنا الشقة عندنا بعد ما كنت حكيت له كل حاجة وأنا عندي، وبعد الترحاب والشاي طلب يشوف أختي فندهتها عشان تخرج ويشوفها. وطبعا أول لما شافها هزر معاها وكأنه أب ليها، بعد ما طمنها وخلاها ما تحسش بخوف. بعد كده سألها شايفاه طبعا، فهزت راسها بتردد بحركة معناها ساعتها قام وقف وبدأ يتحرك في الصالة وهو بيقول لها أول لما قرب منه قوليلي إنه جنبي. وبعد شوية خطوات في الصالة أختي صرخت وقالت له جنبك أهو وعايز يموتك، بس كأن حاجة بتشده ومنعاه من إنه يوصل بفكه وأسنانه لرقبتك. ومع كلام أختي ده فضل الحاج عاطف يقرأ آيات معينة من القرآن، بس ما كانش ثابت في مكان واحد، ده كان عمال يتحرك في زوايا البيت وعند كل مدخل وكمان عند كل شباك بيطل على المنور. فضل يعمل كده لحوالي ساعة كاملة تقريبا. بعدها رجع قعد
وبصلي بابتسامة عشان يطمني، وبعد كده قال لي: عالمنا ده مليان أسرار، فيه اللي ممكن نصدقه وفيه اللي يفوق الخيال، واللي بيحصل هنا ده من النوعية دي. البيت ده أو الشقة دي فيها حاجة مش طبيعية من زمان، على حسب كلامك كده إنكوا هنا من 3 أو 4 سنين، وإن موضوع الإبراز ده موجود من أول لما سكنتوا، لكنه اختلف تماما المرة دي وأصبح عامل لكم خوف كبير. بص، خليني أقولك إن البرص اللي بيظهر مؤخرا ده حارس للشقة، ومعرفش ليه اتأخر ظهوره، جايز عشان ما كنتوش بتقعدوا فيها كتير، لأن زي ما أنا عارف إنكوا ساعات بتروحوا عند أختك الكبيرة. وهنا نهاية الجزء الثاني، وإلى اللقاء في الجزء الثالث، ويا رب يكون عجبكم الجزء الثاني، وما تنسوش تعملوا شير ولايك وسبسكرايب عشان أنزل فيديوهات أكتر وأكتر. وإلى اللقاء في الجزء الثالث، وشكرا لكم.